مرحبا بكم عندنا ومرحبا بيا انايا عندكم. جيتكم بحله جديدة، كوزينه جديدة، رايحين تفواياجيو معايا، رايحين نسافروا ونروحوا نزوروا كامل البلدان باذن الله. راني نقول لكم ماشينه تاع الصح، يا راهي فيها même la prise. على سلامتكم، ملي نهضر معاهم يقولوا لي ماشي تاع الصح وانا نقول لهم تاع الصح. عندي ماشينه دير البوب كورن تاع الصح. واش راكم؟ راكم مليح؟ انا توحشتكم بزاف. اليوم est-ce que راكم واجدين؟ صبتوا السنتوره، رايحين نقلعوا. وين رانا رايحين اليوم؟ رانا رايحين للسويد، رايح نديكم la Suède. واش نديروا في la Suède؟ نعرفوا بلي في la Suède عندهم ماكله بنينه. اليوم جبت لكم طبقين سهلين ابنان اخفاف ورايحين نفواياجيو بلا ما نتعبوا. نبداو ولا ما نبداوش؟ يلا نبداو. عندنا les boulettes à la crème suédoises اللي يجوا بنان وسهلين. واش فيهم؟ عندنا اللحم مرحي، نقدروا نديروا اللحم مرحي ونزيدوا له du veau باش ديروا بنه اكثر. هنا عندنا la chapelure، عندنا الزبدة، البصل، la crème fraîche، شوية تاع المايزينا، وعندنا هنايا شوية تاع الحليب، حبه تاع البيض، un fond de veau. تبعوني غير بشوية ورايحين تشوفوا واش نديروا. الحاجة الاولى ناخدو un saladier. هاد les boulettes كانوا دائما يشهيوني. شفتوا ايكيا، كي تروحوا لايكيا عندهم هادوك دائما تشوفوهم في l'étalage هادوك حاطينهم هكذاك. Alors انا comme d'habitude gourmande comme je suis، كيفاش يقولوا حنايا gourmande؟ نستناو ال gourmande بالعربية، هيا عاونوني. gourmande كيفاش يقولوا؟ نتشهى بزاف، هذيك هي، فهمتوها على بالي. نروح ندير اللحم المرحي. Donc عاودتهم gourmande comme je suis، نعاودهم انا la recette اللي تعجبني نعاودها هكذا، خاطش على بالكم بلي كوما اللحم ماشي حلال. Donc درنا اللحم ديالنا، نديرو une petite quantité تاع البصل هكذا، نديرو معاها شوية تاع la chapelure هكذا، ما تكثروش بزاف sinon تجيكم بنت الخبز. نديرو هنا الحبة تاع البيض نخليها de côté، نكسر وحده هكذا، ما نديرهاش كامل. هكذا هنا نروح ندير les épices ديالي. عندي هنايا سمعوا انا الكركم، على بالكم بلي ما نقدرش نستغنى عليه. Alors واش نديرو؟ نديرو شوية تاع الثوم ناشف، الثوم ناشف ان شاء الله يا رب العالمين نديرها لكم خطره في كاش حصة ان شاء الله، نوريكم كيفاش ديروا الثوم ناشف في الدار، يجيكم بنه، يجيكم نقيقي وتستفادوا منه. هنا نروح ندير شوية تاع الثوم هكذا، ندير واحد المغرفه وشوية، ندير شوية تاع البابريكا هكذا، وندير الكركم هكذا، شوية تاع الكركم. هنايا في la recette تاع les boulettes suédoises يديروا جوز الطيب اللي هي la noix de muscade، غير شوية. هنا راني كسرت الحبة تاع البيض تاعي، نروح نضربها، ما نديرهاش كامل باش ما تجراليش، نقعد ندير غير بشوية ولا خصني نزيد. شوفوا une recette سهلة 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 وصدقوني بزاف بنينه. هنا نروح نبدا نزيد غير بشوية، نخدم هذيك viande hachée تاعي. انا نخدم بيديا هكا، بسم الله. نعرفوا بلي اللحم مرحي يحب الحشاوش، ها donc انا رايحة نزيد شوية تاع ال persil هنا مع les boulettes de viande، راح تمد لنا بنه بزاف بنينه. شوفوا هنا البيض الحبة، انا je trouve que c'est suffisant، نزيد لها شوية هكذا voilà باش يجونا طريين وشادين راحهم هكا. نخدمهم ونروح نزيد je vais ciseler شوية تاع المعدنوس، نغسل يديا برك. Un peu de travail. Une planche. ناخذ شوية معدنوس. هكذا مغسول ومحطوط. الله الله، اللي يسحق يدي منه. هيا هذا نروحو هنا نديرو شوية تاع المعدنوس، قطعوه رقيق باش ما يجينيناش في les boulettes. ندير غير شوية هاد la quantité هكذا، نزيدوها شوية منا. نبدا نخدم في les boulettes ديالي. Des plats هكا سهلين وبنان وخفاف، انا هذا واش نحب. ما نحبش les recettes compliquées. كاين des recettes compliquées اللي ما نبدلوش فيهم، هما جايين هكذا، بصح كاين d'autres recettes يكونوا سهلين شابين، surtout نحب يكون عندي un visuel، يكونوا خفاف وبنان. Voilà، انا هذا واش نسيي نجيب لكم au maximum. هنا نديرو des boulettes اللي تكون maniaque بزاف وتحب الحبة تجيها على حبه، تجبد الميزان وتبدا توزن، دير واحد 15 و 15 غرام هكذا الوحدة، 20 غرام شوية، ولا يدير 20 غرام، تقدر دير boulette de 20 غرام، يجوها كاملين على حبه هكذا. هنا كي تحبوا تخدموا la viande تاعكم، تحبوا تجيكم bien lisse، ديروا un petit bol تاع الماء à côté، غطسوا غير شوية غطسه تاع الماء وخدموا باش تقدروا تفاصونيوهم مليح. واش ندير؟ Je vais débarrasser هذه، نغسل يديا. هكذا دوكا que le bal commence. نبداو نحكموا المقله تاعنا، نحطوها تسخن باش ما يشعش الماء. نخلو المقله تاعنا تسخن، نروحو نديرو فيها شوية تاع الزبدة هكذا، ماشي شوية تاع زبدة، شوية بزاف، على خاطر رايحين نحمروا les boulettes ديالنا هكذا. اسمعوا، ما تبداوش تقولوا لي زبدة و c'est gras. هاد la recette باش تجيب لينا c'est que مسبكه فيها ال gras، نقولها لكم، فيها الزبدة، فيها la crème fraîche. هنا لا يدير الريجيم غير ما كان لاه ديري la recette هاد. Donc نخلو الزبدة تاعنا تذوب هكذا. شنو يخي يقولوا؟ يقول لك tout ce qui est bon n'est pas bon، tout ce qui يجي بنين généralement يكون ماشي مليح للصحة، ولا يسمن، ولا فيه حاجة ماشي مليحة. هكذا نخلوها تذوب هكذا. دوكا نحكموا les boulettes ديالنا، نروحو نحمروهم في هذيك الزبدة هكذا. هنا اللي تحب دير زبدة وزيت، اللي تحب دير شوية زيت وسمن، نتوما اللي تخيروا هكذا. هنا نخلوهم يتحمروا، هنا نخلوهم non seulement يتشبعوا بهذيك الزبدة، راح البصل هذاك راح يذوب، هذوك les épices راح يدخلوا في بعضهم، ونخلوهم يدو تانيك une coloration هكذا. والزبده تاعي واش راهو يصرى لها؟ Elle est en train de se parfumer، c'est-à-dire كامل هذيك البصل، هذوك les épices، هذاك كامل اللي كانوا فيه راهم يحبطوا، راهم يشبعوا هذيك الزبدة ديالي. هنا نخليهم يتحمروا يدو une coloration هكذا هكذا. نروح اللي تحمرت نحيها، شفتوا شبه النتوم تاعنا، دوك même النتوم تاعنا راهم يلعبوا به، كل واحد واش راهو يدير له بكري. شوفوا هي الوصفة الاصلية ديالو elle est magnifique، هايلة وما تتبدلش، وبنتها وحدها واحد ما يبدلها. Mais المتوم انا je trouve que من داك نو كان نحمروه شوية تاع زبدة، من بعد نعاودو نرجعوه نخلوه يطيب في la sauce، عنده بنه واحدة اخرى. لا لا، على بالي بلي نتوما تاني راكم تقولوا. هنا نخليهم يزيدوا يتحمروا، ما بقاش يحب الحاجة البنينه يصبر عليها، ماشي صح. هنا نبدا نحي فيهم بالوحدة، نقص غير شوية النار تاعي هكذا. زيد الريحة راهي تطلع. صابكم هنايا دوك تفهموا علاش درنا une quantité تاع الزبدة بزيادة. هنايا شوفوا هادو واش عيطوا لهم في la cuisine، عيطوا لهم les sucs، c'est-à-dire رانا récupérينا كامل واش نحط لنا من اللحم ديالنا. انا هنايا راح نقص شوية للنار ونروح ناخذ مغرفه تاع مايزينا هكذا، تقدروا تاخذوا فرينه كيما حبيتوا، l'essentiel une fécule هكذا، ونروح نعاود نرجعها كامل هنايا نخليها طيب باش تجيني بنينه، ما تخلوهاش بيضة هكذا. شوفوا la couleur اللي داتها، une belle couleur هكذا. هنايا نروح je vais déglacer، c'est ce qu'on appelle déglacer avec un fond de veau. انا هضرت لكم déjà على ال fond de veau وقلت لكم باللي كيفاش توجدوه في الدار. وهذا ال fond de veau au lieu ندير انا شوية ما هنايا باش ن condenser les goûts باش تكون عندي بنه، ندير un fond de veau هكذا. موراها نروح مباشرة ندير la crème ديالي. شوفوا مسبكه صح بنينه، انا نقولها لكم. انا نزيد شوية هكا. نسيتو ما قلتوليش حاجة، ما فهمتش. pourtant حنا الشعب الجزائري نموتوا على الملح، نموتوا على الملح، الملح والسكر، صح ولا ماشي صح؟ هكذا نروح هنايا la bonne touche تاع شوية ملح وشوية فلفل الكحل pour relever tout ça. ناخذ فلفل الكحل تاعنا voilà، تقدروا تروحوا فلفل الكحل يبان لنا voilà، ونديروا شوية تاع الملح. هي الماكلة اللي ماشي مالحة بزاف ردوا بالكم، مليحة مليحة للصحة هكذا. هنايا vu que هنا درت la crème épaisse c'est-à-dire ثقيلة، راح شوية نخففها بشوية تاع الحليب. ها الحليب ومشتقاته هكذا. هنا نتوما وال goût تاعكم نتوما وكيفاش تحبوا la texture، كل واحد كيفاش يحب la crème، كاين اللي يحبها بزاف، كاين اللي يحبها ناقصه، كاين اللي يدير ريجيم، كل واحد كيفاش. هنا غير نكمل نخلطها. واش نروح ندير؟ قلت لكم c'est une recette hyper facile، سهلة وبنينه. نعاود ناخذ هذوك les boulettes تاوعي ونعاود نرجعهم في la sauce، non seulement يكملوا طياب ويتشبعوا بهذيك la crème. هكذا نسيو ندخلوهم كامل ونخلوهم يطيبوا في غرضهم. انا نخليها تكمل الطياب ديالها. واش نروحو نديرو من بعد؟ نروحو lancer la deuxième recette اللي هي des croquettes de riz fourrées au fromage. ما حيش تندمو، دوك نولي. كما قلت لكم راني عاودت وليت معاكم ب la recette اللي قلت لكم ساهله خفيفة وبنينه. واش فيها هاد la recette؟ عندنا الدجاج، عندنا البيض، عندنا la chapelure، عندنا الفرماج ولا موتزاريلا كما حبيتو، عندنا شوية معدنوس، عندنا شوية تاع الحليب، عندنا الثوم، عندنا الثوم ناشف، وعندنا شوية بابريكا، ملح وفلفل الكحل. الحاجة الاولى اللي تطول وتاخذ لنا الوقت هي وشنو؟ هي الروز. نروحوا نديروا الروز تاعنا يغلي. ناخذ الكاسرونه تاعنا نعمروا الماء هكذا، voilà الماء تاعنا نملحوه باش ما يجيناش صامت هكا. وانا la plupart du temps كي نطيب الروز ولا كي نطيب les pâtes ولا حاجة نرمي سنينه تاع الثوم ونخليها تطلق في هذاك الماء هكذا بنه زيادة. الماء تاعي راهو بسنينه تاع الثوم، تقدروا ديروا سنينه تاع الثوم، تقدروا ديروا شوية تاع زعتره، تقدروا ديروا فيها vous pouvez parfumer تبننوا هذاك الروز تاعكم كيما حبيتوا. donc انا درت سنينه تاع الثوم، ندير شوية تاع الرند هكذا. ما نحبش les choses fades، انا بزاف gourmande نحب البنه هكذا مغسوله. تقدروا ترميو وريقه تاع الرند معاها، وهذه كبيرة بزاف ندير واحدة شوية صغيرة هكذا. وريقه تاع الرند راه مغسولينه. نخلي الماء تاعي يغلي il va se parfumer، من بعد نرميلو الروز ديالي. هكذا هنايا ناخذ un bol تاع نروح ندير l'équivalent تاع un bol هكذا ماشي معمر. ونحط هكذا نخلي الماء يغلي ديالي، من بعد نرمي الروز. انا vu que الروز ياخذ وقت راني سبقت ووجدت الروز ديالي، نحطو هنا نستنى او بدا يغلي، hop نرميه هكذا يكون مسبسب هكا. Voilà نحطوه. والروز تاعكم كي يطيب ويكمل تقدروا من بعد الطياب ديالو vous le refroidissez باش تكوبيو la cuisson ديالو بالماء بارد، تخلوه تشلوه تحطوه في كسكاس وتخلوه بالماء بارد. هذا باين الروز تاعي انا راه يطيب، عندي une quantité واجدة. واش ندير؟ نروح ناخذ un saladier هكذا ندير فيه الروز اللي كنت مغلياتو. شوف في الدار des fois نطيبو ويبقاو يبقى لك شوية روز شوية دجاج شوية فرماج، وهذاك النهار تكوني ماشي حابة طيبي par exemple، ابا اجبدي كامل les restes اللي عندك وديري بهم un repas ولا un accompagnement. Donc ناخذ الروز ديالي hop نحطو هنا، بسم الله شوية بزاف هكذا غادي نكملوها. هنا par exemple تكوني درتي دجاج je sais pas انا بقى لك الدجاج تاع الجواز ولا تاع الكباب ولا كان عندك في الفريغو واللي ما عندهاش كامل وتحب دوزنو، تاخدي بصله تسكرفجيها ولا تقطعيها petit وتخليها تتقلى هذيك البصله تاعك بشوية ملح شوية فلفل الكحل، غير تقلى مليح ارمي لها الدجاج coupé en petits dés، خليه يتحمر حتى ياخذ une coloration bien dorée باش يجيك بنين، وخليه يتقلى غير يدخلو طياب يا روحي tu l'émiettes avec les mains ولا تقدري تجوزيه في ال mixeur. Donc هنايا le riz تاعي راه واجد، انا الدجاج ديالي مدوزن ومرحي راهو هنايا هكذا. نروح ندير شوية تاع معدنوس، على بالكم بلي كان الحشاوش نحبهم بزاف، هكذا شوية بزاف تاع المعدنوس هكذا. نديرو شوية تاع الثوم ناشف حيمد بنا هكذا، نديرو شوية تاع العكري هكا. Après تقدروا ديروا واش تحبوا، هنا تقدروا تحبوا ديروا كركمه اللي حبيتوها في les épices. Après ولا حبيتوا تقعدوا neutre ما تخلطوش بزاف، ديروا les épices simples ديالكم. نروحوا نديروا شوية ملح هكذا هكا، ديروا شوية فلفل الكحل هكا. هنايا فهمكم برك باش تكون عندكم كامل le détail. هنا نبدا نخلطها انا، اللي يحب يعاود يخلطها ويجوزها dans un mixeur يرحيها c'est excellent، تعاود تولي لكم une pâte bien متلاصقه. واللي يحب يخدم بها هكذا الروز تاعو لازم يطيبو très bien حتى يولي limite يتلاصق d'accord. Donc هنا نخلط مليح. De côté نحكم حبه تاع البيض كيف كيف هكا نضربوها هكا. اي واحد الريحة تطلع منها راهي ريحه الزعتره مع الثوم مع الرد، c'est très bon. نروح نزيدهم فوق هكا، وهنا نبدا نخلط غير بشوية، بسم الله. Voilà هكذا ب les restes يكون عندكم من الدجاج، يكون عندكم ال thon اللي يبقى الحوت، je sais pas انا يبقى لكم بالك تكونوا طيبتو بقى لكم، ديروا هكذا. ديروا non seulement c'est des recettes اللي فيهم صحيين. هنا انا par exemple انا نحب بزاف الخضرة، نقدر نسكرفج معاها par exemple حبه زروديه نص حبه قرعه ونخلط معاهم. C'est-à-dire que la cuisine elle est pas limitée، ما راهيش زعما par exemple هاد la recette هكذا ما نتوشيهاش. صح كاين certaines recettes اللي ما نتوشيوهمش، mais كاين certaines recettes اللي تقدروا. علاش؟ Pourquoi pas كيما يقول واحد نسيو، و chaque jour تسيو حاجة جديدة. الا شفتوها نجحت لكم je vous conseille de la noter، اكتبوا. Donc هنا راني نحكم فيها bien. هنا واش نستنى؟ نستنى نولي حتى نولي نحكم هكذا. هنا par exemple الا ما حكمت لكمش تقدروا ديروا يا مغرفه تاع la chapelure يا مغرفه تاع فرينه. انا هنا je vais rajouter une cuillère de farine، هنا وحده برك غير باش نقدر نطم مليح la texture ديالي. C'est bien. bol، نجيب الفرينة تاعي. هنا نروحو نديرو مغرفه تاع فرينه غير هكذا هكذا pour lier comme هكذا. ونروح نعاود نحكم. Voilà، هنا شوف راني نقدر نحكمهم. Donc هنا واش ندير؟ نعاود نغسل يديا، نحب نغسل يديا هكذا. تاك، ناخدو un bol، ندير فيه شوية ماء، جبت بيسي، هكذا نبدا je commence à former les croquettes ديالي. بسم الله، ندير يدي غير شوية في الماء باش نقدر نخدم هكا. هنا نزيد لها شوية، après هنا la forme اللي تحبوا نتوما مدوها. ناخذ هكذايا ندير هنا، تحبوا ديروا تخدموا je sais pas، يعني عندكم un fromage fondu بصح شوية حاكم روحوا ديروا dans une poche à douille وعمروا لداخل. عندكم de la mozzarella تقدروا اللي عندكم du cheddar اللي عندكم ديروها لداخل. نعاود نغلق على هذاك الفرماج ديالي. Après تقدروا ديروا une forme مدورة، تقدروا ديروها كيما حبيتوا. هنا ومن بعد هنا je commence à façonner هكذا. انا نكمل نفاصونيهم كاملين وكي نولي في الترماد نولي لكم. راني فاصونيتهم كملت وحبيت نبانيهم معاكم. الحاجة الاولى اللي نبداو بها نروحو نديرو الفارينه. ناخذ هكذا نديرو واحد Hop، واش نبداو نديرو؟ هي de préférence نعطيكم كامل les astuces كي تفوتو تخدموهم برك هكا بعتوهم لل congélateur واحد 5 حتى 15 دقيقة حتى يتفيجاو يحكموا روحهم. Une fois يحكموا روحهم ما راحينش يغبنوكم، c'est-à-dire vous allez les paner facilement. انا هنايا ما كونجليتهمش mais رايحة نبانيهم معاكم. الزيت تاعي راهي تسخن. الحاجة الاولى اللي نبداو بها نروحو نحطوهم d'abord بسم الله في الفارينه هكذا هكذا، نسيو نتحفوها باش ما تروح لهاش la forme هكذا. من الفارينه نروح نديهم للبيض، ندني غير شوية ليا لهنا هكذا، نعمدها هكذا. من البيض hop نديها la chapelure هنايا hop. La chapelure راكم على بالكم que ce soit في رمضان ولا في les jours تاع كل يوم، الخبز يبقى في الدار، ما ترميوهش، حمروه bien في ال four. مور ما تحمروه رحيوه، vous avez votre propre chapelure fait maison بنينه ونقيقيه. ناخذ تبسي برك نحط فيه la croquette، نزيد ناخذ واحدة اخرى. علاش قلت لكم كي تكونجليوهم يجوكم ساهلين؟ Parce que ما يغبنوكمش في الترماد، يجوكم très faciles كي يكونوا باردين هكذا. هاد la deuxième راني نحطوكم هكذا. وهنا كي تفوتوا درتو la panure ديالكم تقدروا ديروا لي خافه. كاين على بالي كاين les débutantes العرايس جدد، ما على باليش انا كاين اللي خاف هنايا كي يدير les croquettes ويخافهم. Je vous conseille ديروا la panure anglaise. وشنو هي la panure anglaise؟ راني بانيتهم المرة الاولى، نحطهم في فريجيدير، نخليهم يشدوا روحهم، نعاود ندير لهم une deuxième panure، اسمها باش نضمن روحي لهذاك ال fromage ما يخرجليش و la panure تقعد شابه، تجيكم خشينه وبنينه. انا je vais débarrasser هادوما، نغسل يديا برك. نقيو شوية هنا، انا ما نحبش الروينه. الزيت تاعنا on s'assure بلي سخنت، ونروحو نقليوهم. بسم الله. الاولى هنا كي يبداو نديرو في la panure ما تحرحروهمش بزاف، ما تخربوش فيهم بزاف. هنا نرمي عليهم برك، خلوهم يحكموا روحهم. une fois يحكموا روحهم voilà. واش تقولوا فيها؟ نقليهم، نحمرهم مليح، ندير لهم un joli dressage ونعاودو نولو. Les boulettes suédoises ديالنا راهم واجدين، les croquettes de riz كيف كيف، ساهلين خفاف، ils demandent pas grand-chose. انا نتمنى انو كان تعاودوهم انتوما في الدار وتقولوا لي كيفاش جاوكم. ما تنساوش تلاقاو المرة الجاية pour une nouvelle destination، une nouvelle saveur et un nouveau pays. بقاو على خير.